لك يا مصر السلامة وسلاما يا بلادي. ده كان شعار عزومة المطرية السنة دي اللي تشرفنا بإننا نكون جزء منه، وكانت الأغنية الرسمية لليوم بصوتنا كورال هارموني عربي. أول ما عرفنا إننا هننزل المطرية نصور مع الناس فرحنا وتحمسنا جدا، وفرحتنا كانت الضعف أول ما شفنا استقبال أهل المطرية لينا اللي كان كله حب وترحاب. وعلى الرغم إننا كنا في نهار رمضان إلا إننا ما حسناش أبدا بتعب الصيام وإحنا بنصور، لأن الأجواء كانت جميلة جدا ودافية، حاجة كده بتعكس الروح المصرية الجميلة اللي دايما متعودين عليها. أبطال العمل كانوا الأطفال برسالة ودرس في حب مصر من الصغير قبل الكبير، من أطفال المطرية للعالم. فضلنا شغالين تصوير من أول اليوم لحد المغرب، وكأن صوت مدفع الإفطار كان إشارة لبداية ماراثون كرم أهل المطرية اللي فطرنا معاهم أحلى فطار، وكانوا بيتسابوا في الضيافة. حتى أعضاء الكورال المسيحيين فطروا معانا على المدفع أحلى فطار صيامي من إيد عم زكريا. لما عم الحاج يعدي بعد الفطار كنا مع فاصل لذيذ من الهزار والغنى واللعب والضحك، ومعروفة رمضان يعني بومب وصواريخ بعد الفطار، والحمد لله عدت على خير. ومعركة الصواريخ أضرارها ما كانتش كبيرة، وطبعا ما ينفعش نعدي اليوم كده من غير ما نألف أغنية إهداء مننا لأهل المطرية. وبعدها رجعنا للجد وكملنا تصوير، وعلى قد ما كنا في قمة السعادة وإحنا بنسمع كلمة فركش إلا إننا كنا زعلانين علشان هنمشي. أهل المطرية سابولنا ذكريات حلوة هتفضل عايشة معانا بمواقف ودروس في المحبة والتعاون هنفضل نتعلم منها طول حياتنا. وفعلا المطرية 100 100.